فرحان اللي سنة معناتها ما وترناش ما وترناش المتفرج بذاك يخرج في الراديو يطيح من قيمة ذاك ويسب هذاك وكل شيء. ان شاء الله تقعد ديما الامور هكا. انا راه يمكن على خاطر فما نوفيل جينيراسيون، فما بوتيتر عقليه اخرى قاعدين نشوفوا في شباب قاعد يطلع سورتو في مسلسل. Il faut voir qu'est-ce qu'il y a de différent cette année. شنو الحاجه اللي تبدلت عام سنين، شنو الحاجه اللي كي في كو cette année ما فماش برشا سلمنا. يمكن سلموا. ممكن الكونفينمون، ممكن الله اعلم. يمكن علاش لا. في الاجزاء الخمسه تعاملت مع 5 نساء وبايرم كل مره يحب في امراه هكا ولا ليلى بن خليفه، ريم بن مسعود، نجله بن عبد الله، ساره الحناشي. يسال فيك الجمهور شكون اكثر ممثله حبيتها ولا ارتحت وانت تمثل قدامها؟ الحقيقه جو ديري الكل كل واحده عندي معاها une certaine complicité. ليلى بن خليفه مثلت اختي في مكتوب 4. دونك جيست بعده جي ولاد مفيده. دونك لا بن خليفه ما خدمناش برشا مع بعضنا في ولاد مفيده، دورت في الحلقه الاخرى كل شيء، مي فما ديجا كومبليسيتي كي تي ديجا انستالي. مريم بن شعبان ممثله، وي مريم بن شعبان زيدان، مريم بن شعبان ممثله كبيره تري تالونتوز تبارك الله. دونك كيف كي تبدا قدام ممثل من الكاليبر هذاك تنجم كان تعطي حاجه باهيه. نجلة بن عبد الله كيف صحاب على الاخر، اون غروند كومبليسيتي، تمثيل كبير. معناتها حيوه نجلة محلاها في حيوه. وساره كيف زاد ساره سني سي اون تري بيل ديكوفيرت. لو كورون تعدى تري فاسيلمون، خدامه، روح خفيفه. الحقيقه الكل الحمد لله يا ربي جي دو لا شانس اللي لي بارتنير اللي خدمت معاهم الكل لو كورون اي توجور بيان باسي. ودو مانيير جينيرال الحقيقه معناتها اللي خدمت معاهم الكل من اللي بديت نمثل عمري ما صارت لي مشكله مع حتى واحد. فماش واحده فافوريت؟ ما فماش واحده فافوريت. جو سي اون بون تيرم والله بالحق اختي تفليك. جو سي اون بون تيرم مع العباد اللي خدمت معاهم الكل، وفي لي بارتنير فيمينين الكل ديما لو كورون تعدى بالكدا وهكا يد لا سامباتي اون بون امبيونس. دونك ما نحبش نعمل اون بريفيرونس خاطر ما نحبش نوجع الاخرين. ساره الحناشي في مع مالك العوني قالت اللي اول سيكونس كانت في الشارع وشافت الجماهير العظيمه اللي عند نضال السعدي. تفرح نضال اللي عندك الجماهير هذه كل ولا تخاف اكثر؟ زوز نفرح ونخاف. خاطر كيف ما قلت لك راهو سي ان ريسبونسابيلتي. انا ديما راهو اي حاجه باهيه تصير لك جو بونس كو لازمك تشوفها كوم اون ريسبونسابيلتي. كيف ما قلت لك كي تاخذ ان بري سي اون ريسبونسابيلتي، على خاطر فما عباد اختاروا باش يعطيوك انت جايزة افضل ممثل ويمنوا بيك ويمنوا فيك. دونك يفو يدخل على اوتور. كيف لهنا فما عباد اختاروا معناتها باش يتبعوك باش يحبوك pour te soutenir. Et il faut être à la hauteur de ce soutien, il faut être à la hauteur de المحبة هذيا. في الببليك نتاعي فما صحيح فما ناس كبار، عباد كبار، ولاد وكل شيء، ما زاد فما des adolescents اللي انت معناتها tu les influences, tu les inspires, et donc du coup تولي الريسبونسابيلتي دوبل معناتها ثاني يوم ثالث، على خاطر تولي وقتها بالحق ما عندكش الحق في غلطه. يلزمك انت كو سو سوا سور تي ريزو سوسيو ولا حاجه هكا لازمك تكون اكزومبلير باش تهز لا جونيس نتاع بلادنا وتهز لا جونيس اللي تبعتك وعطاتك الثقه وكل شيء، تهزها دو ميو كو تو بو دون لو بون سونس. هذيك هي كيفاش نشوفها. يقولوا نضال يعرف يحكي ونضال يحاول لو ماكسيموم من يوريه اللي هو متواضع ويحب يجاوب الناس الكل ويتفاعل مع جمهوره. قاعد تخدم عليه نضال ولا سي سبونتاني؟ والله لا مش قاعد نخدم عليه، اما جيساي الحقيقه دو كونساكري دو تون. على خاطر شوف راهو ان ارتيست ما غير العباد والعباد اللي باش يتبعوه والعباد اللي باش يحبوه والعباد اللي باش يتفرجوا فيه واللي باش يعطيوه الثقه وكل شيء، راهو نوفو ابسوليومون ريان. فهمش نقصد اي حاجه دون دومين ارتستيك باش تعملها لشكون؟ باش تعملها للعباد. دونك انت من غير العباد هذوكم tu ne vaux absolument rien. Donc il faut savoir que هما c'est grâce à eux que tu avances, c'est grâce à eux que tu existes, c'est grâce à eux que انت مثلا عندك une certaine شهره ولا حاجه هك. دونك ما يجيش زاد انت سايي وصلت لك الشهره تولي tu négliges العباد اللي هما وصلوك واللي هما ردوك
فهمت شنو نقصد؟ Oui, صحيح انت فهمتك. صحيح انت tu arrives بخدمتك tu arrives avec un truc. Mais une fois حبوك العباد باش يزيدوك un plus. Le plus هذاك il faut être à la hauteur. Donc j'essaie de prendre du temps pour répondre au maximum de messages. الحقيقه ما نخلطش نجاوب على المساجات الكل سورتو في بيريود كيف ما رمضان اللي معناتها يكثر المساجات وكل شيء تولي ما عادش تخلط تجاوب على كل شيء. اما معناتها سينون في وسط العام je réponds à 80-90% les messages. J'essaie de... Je ne refuse jamais de photos في الشارع. Ça m'arrive ساعات نحل ميساج دري شنو نلقى عبد ما نجمش ولا حاجة ما نجمش يتصور ولا حاجة. Je fais أنا l'effort نقول له هني أنا جيتك. j'aime bien معناتها ساعات تظهر لي معناتها c'est un plaisir c'est comme un jeu باش هكا واحد يقول لك ما خرجش دري شنو تك تمشي له أنت c'est sympa معناتها تشيخ تشيخ حلمك نضال اللي تعيش فيه توا من شهرة ومن نجاح ما شاء الله. الحقيقة قاعد نحقق في حلمي على خاطر أنا من اللي عمري 6 سنين 7 سنين وقتها كنت في المكتب يقولوا لي شنو تحب تطلع كي تكبر نقول لهم نحب نطلع يا ممثل يا يوموريست. فهمتني من اللي صغير من اللي عمري 6-7 سنين ووصلت معناتها أنا ماما معناتها نبكي قدام التلفزيون نقول يا رب نحب أنا نولي نمثل معناتها نبكي والله نبكي قدام التلفزيون نقول يا رب نحب نولي نمثل نحب ناخذ فرصتي نحب جو سون كو عندي حاجة تجري في معناتها جو سون كو جي ان تروك نحب ناخذ فرصتي. فهمت شنو نقصد؟ معناتها حلمت بها خدمت لها جي في دي ساكريفيس بور معناتها راهو بالحق ما هذاك موضوع اخر. مي انا نعرف شنو وراه معناتها لي ساكريفيس اللي عملتهم التمرميد اللي تمرمدت وكل شيء باش معناتها وامنت بها الحكايه. فهمتني؟ مش معناتها حبيت وكها ولا لا نخمم فيها كل ليله معناتها افون كو سا اريف ونقول سا فا فينير معناتها لا شانس لو ديستان سا اكزاكتومون سا بروفوك لا شانس معناتها مش عندك دو لا شانس ولا ما عندكش تو بروفوك لا شانس ولا تو لا بروفوك با معناتها جو بونس كو تقول لروحك برافو نضال هاك وصلت. لا مازلت لا مازلت وقتاش هكا حسب رايك ترى روحك سي بون وصلت